وتستمر أزمات أوروبا. بينما تحترق القارة الأوروبية من الداخل، تتواصل نزاعات الأوروبيين بين بعضهم البعض، ما دام أعلى قمم أوروبا وأشهرها بالعالم على أعتاب معركة مستقبلية مع تزايد خطورة الاحتباس الحراري يوما بعد يوم، وذلك لأجل السيطرة على أغلى وأثمن كنوز كوكب الأرض، المياه الصافية الطبيعية، منبع حياة البشر، إذ يقبع أحد أهم مصادرها في أوروبا، وتحديدا في سلسلة جبال الألب المقدمة على خصومات متزايدة بين الدول الأوروبية، وذلك لما تمثله من أهمية فائقة لكل الدول المحيطة بحدود جبال الألب، حيث إن 170 مليون شخص هو عدد المنتفعين بمياه الألب في ظل تهديدات الجفاف وأزمات المناخ. فما مدى أهمية جبال الألب لدول أوروبا؟ وهل ستكون هذه الأزمة بداية تفكك أوروبا في ظل صراعها مع روسيا؟ لمتابعة بقية التفاصيل ندعوك للاشتراك بالقناة أولا. أسرار جبال الألب. في البداية لابد أن نتعرف على سر شهرة جبال الألب، والتي تعتبر واحدة من سلاسل الجبال الأشهر على الإطلاق في مختلف أرجاء العالم، وذلك حقيقة يرجع لكون جبال الألب سلسلة تمتد على طول شكل قوس يبلغ طوله 1100 كيلومتر، انطلاقا من منطقة البلقان شرقا إلى خليج جنوة بين إيطاليا وفرنسا غربا، وبمساحة تقدر ب190 ألف كيلومتر مربع. تتوزع جبال الألب على فرنسا وإيطاليا وسويسرا وألمانيا وليختنشتاين وموناكو والنمسا وسلوفينيا. أما من ناحية الارتفاع، فإن أعلى قمة بجبال الألب هي قمة مونت بلانك البالغ ارتفاعها 1000 متر فوق سطح البحر، ولعل ما تتفرد به جبال الألب هو احتضانها لعدة حيوانات نادرة تعد في طور الانقراض. ومع تنوعها المناخي والبيئي الكبير، فإن جبال الألب تاريخيا لطالما كانت أيضا حجر عثرة أمام كل الغزوات، بدءا من فشل القائد القرطاجي حنبال في حملته لإخضاع أوروبا، ومرورا بهزيمة نابليون خلال محاولته غزو روسيا عبر عبور جبال الألب، وصولا إلى دفن قرابة 50 ألف عسكري في الحرب العالمية الأولى جراء الانهيارات الثلجية. لكن وبعيدا عن الحقائق التاريخية والجغرافية، فالألب يشتهر بجماله الخلاب والفذ، مما يجعله قبلة سياحية لما يزيد عن 100 مليون سائح سنويا، سواء كان الطقس صيفا أم شتاء. فجبال الألب هي التي تقدم لعشاق التزلج والمغامرة فرصة فريدة من نوعها لممارسة رياضة التزلج على قممها ومنحدراتها الجليدية. من ناحية أخرى، فإن أفضل مغامرة للشجعان طبعا ستكون الطيران بالمظلات من فوق جبال الألب، التي يعتقد أنها تشكلت قبل حوالي 30 مليون سنة بحسب الخبراء. الألب حلبة صراع أوروبا. عندما تشتد الأزمات وتكثر المصائب، فإن مصلحة الشعب تكون قبل مصلحة الجار، وهذا ما ينطبق بشكل حرفي على دول أوروبا المرتبطة بسلسلة جبال الألب. فبسبب تأثير التغير المناخي وذوبان الأنهار الجليدية، خاصة مع تزايد خطورة ظاهرة الاحتباس الحراري، فإن الألب سيصبح محل نزاع واقتتال، والهدف طبعا هو السيطرة على مياه الألب العذبة، والتي توفر مصلحة خاصة لكل بلد من الدول الثمانية الآنف ذكرها. فمثلا تحتاج إيطاليا لري المحاصيل الزراعية خلال فصلي الربيع والصيف، بينما تحتاجها بقية الدول لتوفير مياه الشرب للقرى ومنتجعات الجبال المتخصصة في سياحة التزلج، بينما تستغلها السلطات السويسرية في تشغيل محطات الطاقة الكهرومائية، وهو ما من شأنه أن يعمق الأزمة الأوروبية، بما أن سويسرا تسعى إلى وقف تدفق مياه الألب بغاية ضمان زيادة سرعة محطاتها الكهرومائية حينما تحين الحاجة، خاصة وأن هذه المحطات توفر 60% من الكهرباء في البلاد السويسرية، مما سيؤدي إلى تفاقم معاناة المدن الجنوبية لجبال الألب، وبالأخص الواقعة بفرنسا وإيطاليا والمعروفة بمناخها الجاف، إذ أن معضلة سويسرا ستتسبب بنقص حاد في تزويد تلك المناطق بكميات المياه اللازمة. ونتيجة لسوء الوضع الراهن،
تم تعيين مبعوثين حكوميين من كل دولة تتصل حدودها بجبال الألب لاتخاذ التدابير اللازمة ضمن تجمع اتفاق جبال الألب المعني بتنسيق الحياة والترفيه والموارد المحدودة، خاصة وأن حياة 170 مليون شخص مرتبطة بمخزون مياه جبال الألب، سواء من ناحية مياه الشرب أو الإنتاج الصناعي أو الزراعي. والجدير بالذكر أنه من المقرر طرح هذا الملف من جديد خلال مؤتمر الأمم المتحدة للمناخ المزمع انعقاده في مدينة شرم الشيخ المصرية بداية من 6 نوفمبر المقبل. برأيك، هل تنجح دول الألب في فض النزاع خلال الفترة القادمة في ظل تركيزها على الحرب الروسية الأوكرانية؟ أطلعنا بإجاباتك في قسم التعليقات.